السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رجعنا لكم في حلقة يا جماعة، حلقة قنبلة، حلقة النهاردة شيقة جدا، حلقة مهمة جدا. اتحدى أي حد بعد ما يسمع الحلقة للآخر يقول لي الحمام عندي مريح أو الحمام عندي قطع بيض. هنتكلم في كذا مشكلة النهاردة وهنتكلم في حلولها وأسبابها. على بركة الله نبدأ حلقتنا عشان خاطر ما نضيعش وقتكم. أول حاجة يا جماعة، ايه هي مشكلة البيض الرايق او مشكلة ان الحمام عندي كان شغال ومرة واحدة اتوقف عن الانتاج او الحمام بالبلدي قطع بيض؟ اول حاجة يا جماعة نتأكد من سن الحمام او من النضج الجنسي بتاع الحمام. نتأكد ان الحمام سنه مش اقل من 6 شهور ولا اكتر من 5 سنين او 6 سنين، لان بعد المدة دي الحمام بيعجز والانتاج بيقل. ده بالنسبة للعمر الكبير. طب بالنسبة للعمر الصغير، النتايه ما بتكونش اصلا عنقود البيض اتكون قبل 5 شهور او قبل 6 شهور، ما بيكونش الذكوره لسه الجهاز التناسلي عندهم اتكون، ولا النتايه يكون عندها الدنيا اتظبطت. تمام، دي اول حاجه. تاني حاجه نتاكد ان هو مفيش عندنا طفيليات، لا هي طفيليات خارجيه ولا طفيليات داخليه. بمعنى ما يبقاش عندي مشاكل في الريش ولا مشاكل جدري ولا مشاكل في فرد الحمام من بره، من كنكر، من امراض، من اي مشاكل طفيليات. وفي نفس الوقت الطفيليات الداخليه اقصد بيها اللي البكتيريا اللي هي مكونه للكوكسيديا والكوكسيديا والكوليستريديا او الديدان. تمام يا جماعه، الحاجات دي بتوقف الانتاج. في كوكسيديا كوليستريديا دي امراض بتصيب الطيور عامه بشكل عام. تمام. طيب تالت حاجه اتاكد ان انا ما عنديش اسهالات وان الوزن بتاعي مظبوط، ما يكونش فرد الحمام خفيف في ايديا، ما يكونش الدنيا معايا يكون الفرد ريش كده وعلى الفاضي، لا يبقى الحجم الفرد يكون يعني حجمه طبيعي. تمام، مش هقول لك لا هو زايد قوي ولا اقول لك يكون خاسس قوي. طيب رابع حاجه اتاكد ان انا ما عنديش اي اصابات مرضيه او اصابات بكتيريه، ولا عندي سالمونيلا ولا عندي اي امراض ولا عندي تنفسي ولا عندي اي حاجه، يبقى الحمام تمام. خامس حاجه ان انا مهتم بالاضافات بتاعتي ومهتم بخلطه التحديق ومهتم برافع المناعه. تمام، يبقى انا كده الشكل العام او من الناحيه الصحيه انا كده فرد الحمام بتاعي سليم وما عنديش اي مشاكل، لا هي مشاكل معويه ولا مشاكل تنفسيه ولا مشاكل في الديدان، وفرد الحمام بتاعي صحته كويسه ولا داخل على مرض ولا في اي مشكله. طيب نيجي للمشكله الثانيه او نيجي لاخطاء المربي او من الناحيه الثانيه اللي هي مشاكل التربيه. تمام. بس اهم حاجه تنويه يا جماعه، نتاكد ان احنا مش خارجين من موسم القلش، لان طبيعي في موسم القلش او بعد الخروج من فتره القلش الانتاج بيقل. انا بتكلم على طول السنه باستثناء فتره القلش اللي احنا عارفينها اللي هي بتبدا من شهر 5 او 6 لحد مثلا شهر 7 او 8 او 9 على حسب عندك الحمام بيقلش بدري او متاخر. تمام. طيب نيجي بقى للناحيه اللي هي طريقه التربيه. اهم حاجه يا جماعه يعني برضو نراعي موضوع الاضاءه، وان فتره الاضاءه دي مهمه جدا. تمام، انا بتكلم ان في ناس ساعات بتربي في دور ارضي، ناس بتربي في بدروم، ناس بتربي في اماكن مش بتعتمد على الشمس، ويعني ايه ان هي ايه شغاله اضاءه كده، اضاءه لمبه عاديه. يا جماعه الناس دي تخلي بالكم يا جماعه ان فرد الحمام بيحتاج 14 ساعه اضاءه في اليوم. تمام، لان الحاجات دي بتحفز البيض وبتحفز عنقود البيض. تمام، والاضاءه يا جماعه برضو يعني حاجه بتنتج حاجه اسمها فيتامين د. فيتامين د دوت يعتبر الف ب للحمامه للنتايه علشان خاطر تبيض، علشان خاطر الكالسيوم تمتص الكالسيوم. كل ده يا جماعه مرتبط ببعضه. دي اول سبب من اسباب مشاكل المربي او مشاكلنا في التربيه، الناس اللي مش بتعرض حمامها للاضاءه. تاني حاجه لازم الحمام يتعرض للشمس، لازم الحمام يتشمس كل فتره، مش هقول لك كل يوم بس كل فتره لازم يا جماعه. ده حاجه انت مش واخده في سجن انفرادي وانت عازله، لا لازم تشمسه كل فتره. تمام، او هتظبط درجه الاضاءه بتاعه المكان، ما يكونش اضاءه شديده جدا ولا تكون اضاءه ضعيفه. تمام، دي خلاص النقطه اللي اتكلمنا فيها وشرحناها. طيب يا جماعه نراعي برضو تيارات الهواء المباشره خصوصا في فصل الشتاء. تمام، نتجنب تيارات الهواء المباشره للحمام. الحاجات دي كلها فرد الحمام طول ما هو سقعان وقاعد مكلبش في بعضه وقاعد، انسى ان هو
انسى ان الحمام اصلا يتكاثر، وانسى الحمام اصلا يتحرك من مكانه، لان فرد الحمام لو انت حابسه في سلاكه تلاقي السلاكه المعدن السلك المعدن ده متلج، فتلاقي رجل الفرد متلجه، تلاقي الفرد قاعد اصلا اللي بياكله بيدفي بيه نفسه، لا هو بقى فايق يتكاثر ولا فايق يتجوز ولا الذكر فايق يزوم ولا النتايه فايقه تجهز للعيش. انت يا باشا اقفل تيار الهواء بتاعك. ده بالنسبه للشتاء. ونيجي في الصيف، الحر الشديد يا جماعه غلط. كل ده بيأثر على الانتاج، وبيأثر على عنقود البيض، وبيأثر على الخصوبه بالنسبه للذكر. تمام. طيب نيجي بقى لحاجه مهمه، التغذيه المتوازنه. يا جماعه التغذيه المتوازنه بتزود معانا المناعه. انت لما تاكل كويس اوتوماتيك المناعه عندك بتزيد، بتلاقي الفرد صحته تمام، تلاقي الزغلول لو انت عندك زغاليل تلاقي الزغاليل خارجه فايره. تمام. وبتعلي عندك الانتاج. تمام. دي حاجه مهمه جدا. طيب نيجي برضو لحاجه مهمه، لو انت خارج من كورس علاج، يعني انت ركز في، يعني انت يا صاحبي لو انت خارج من كورس علاج طبيعي ان الانتاج بتاعك بيقل. تمام. خصوصا لو انت حاطط مضادات حيويه، او لو انت المركب بتاعك فيه حاجه اسمها ماده السلفات، الماده دي بتاثر على الخصوبه للذكر وبتاثر على التبويض بالنسبه للنتايه. فلو انت خارج من كورس علاج او في مضادات حيويه او الكلام دوت، فطبيعي ان هو الانتاج عندك هيقل. تمام. طيب نعالج المشكله دي ازاي؟ عن طريق استخدام الخماير، واستخدم الخماير والخميره والعسل الاسمر والبكتيريا النافعه. يعني انا احاول انشط البكتيريا النافعه في امعاء الطائر، عشان خاطر الحاجات دي تظبط معانا الدوره بتاعت دوره الاملاح المعدنيه والفيتامينات. بتلاقي الفرد خلاص البكتيريا النافعه اشتغلت، فبتحفز معاك الايه، عمليه التكاثر وعمليه الانتاج. طيب نيجي لكل دوت، عملنا كل دوت والحمام تمام ومفيش امراض عندي، ومهتم بالاكل ومهتم بالتحضير ومظبط الطيارات عندي ومظبط الاضاءه، انا ما عنديش مشكله ومش خارج من القلش والدنيا تمام. برضو انا عملت كل دوت وبرضو عندي في مشكله. هقول لكم ايه هي، نعمل ايه بس بعد ما نفعل زر الجرس، وبعد ما الناس تعمل لايك. يا جماعه اللايك بيرفع الفيديو. طيب انا عملت كل الشروط دي ولسه برضو عندي مشكله في الانتاج، لسه النتي مريح. بص يا سعاده الباشا، هتمسك النتايه تتفحصها بالراحه من عند فتحه المجمع من ورا. تمام. الحاجات دي عايزه حد فاهم شويه، وتشوف هل في يعني التهابات، هل في التهابات في المجرى في المجرى التناسلي بتاع النتايه، هل في مثلا حاجه زي كلكعه بالبلدي كده كلكعه. لو في كلكعه، لقيت كلكعه او في تورمات عند المخرج بتاع الحمامه بتاع النتايه، اعرف ان هي الفرد ده ليس منك، او النتايه دي من الاخر مش هتشتغل تاني. تمام. دي بتبقى حالات فرديه. لقيت الدنيا تمام والفرد مهندم كده وريشه كويس وفتحه المجمع نظيفه ومفيش مش متسخه ومفيش اي مشاكل، والفرد صحته كويسه في ايديا ووزنه كويس وعظمه الصدر مش بارزه والدنيا تمام، خلاص يبقى انا كده تمام شغال صح. تمام. نراعي برضو يا جماعه ان احنا العمر الانتاجي للحمام، لان الحمام بعد سن 5 سنين اوتوماتيك النتي بالذات العمليه التريح بتزيد شويه. عمليه لو هي مثلا في السنه هتجيب لك 10 قصوص او من 10 ل 12 قص مثلا يعني. تمام. لا بعد سن 5 سنين مفيش الارقام دي. تمام. ده برضو بيرجع لشغلك انت، وبيرجع لصحه الحمامه واستخدام اللي هي الفيتامينات والاملاح والتحديق والخلطه المتوازنه اللي هي الكلفه الكويسه. برضو يا جماعه في برضو حاجه كمان كده برضو، لازم يا جماعه كل فتره نستخدم محفزات جماعيه. يعني ايه محفزات جماعيه؟ لو انا حتى الحمام عندي شغال والحمام عندي تمام، برضو لازم كل فتره استخدم الحاجات دي يا جماعه تخلي الحمام يلحم العش في العش. يعني حتى لو الحمام شغال ومفيش مشاكل عندك، الحاجات دي هتزود صحه الحمام وهتخلي الحمام عندك، بصوا من الاخر الحاجات دي مهمه. تمام. يعني انت برضو عن تجربه مهما كان التجربه، الحاجات دي عن تجربه مجربينها، ولازم تعمل الحاجات دي لما تعملها بمزاجك غير لما تبقى مجبر عليها. اول حاجه يا باشا التحفيز الجماعي. مفيش مانع ان انا احفز الحمام بتاعي كل فتره كده، اديله شويه حمص، شويه فول، شويه عدس، شويه بسله. انا واحد يقول لي الحاجات دي على كده على الكلفه يا باشا، لا زود البروتين عندك شويه مفيش مشكله. الحاجات دي بنسميها محفزات جماعيه. تمام. ايه المانع؟ شويه عيش لازم برضو، حتى لو انت مش هتاكل عيش لا العيش مهم، في خماير وفي املاح وفي العيش مهم يا جماعه برضو. تمام. طيب برضو كل فتره لازم انزل بحاجه اسمها الديكال والبيديكال. ده انا بتكلم جماعي، نت وتكره
لو انت السليم واللي في مشكله، يعني حتى لو الحمام سليم اديله مفيش مشكله. تمام. الديكال والبديكال طبعا الجرعه 1 سنتي على لتر الميه، وبستعملها 3 ايام ل5 ايام. تمام. طيب برضو مفيش مانع ان انا انزل بالجنزبيل. طبعا الجنزبيل ده مطهر معوي يا جماعه، ومحفز جنسي ابن لذينه. حاجه كده هعمل لها حلقه مخصوص الجنزبيل ده يا جماعه. تمام. رافع مناعه مهم، ومطهر معوي، ومحفز جنسي. برضو مفيش مانع ان انا كل فتره ادي الذكوره بتاعتي فلفل اسمر. ماشي. الحاجات دي برضو تبقى منشط للمناعه ومحفز جنسي قوي. الحلبه، العسل الاسمر، حاجات دي جماعه كلها محفزات جنسيه مهمه جدا، وبترفع بترفع مناعه الحاجه، وفي نفس الوقت بتخلي عندك الحمام هيلحم العش بالعش بامر الله، وفي نفس الوقت بتحسن صحه الزغاليل لو انت عندك زغاليل، وبتظبط الاوزان، تلاقي حتى الزغلول كده فاير معاك، وتلاقي الدنيا متظبطه عندك. وان شاء الله لو عملتوا يا جماعه الحاجات دي بامر الله بنسبه 90%، تمام، بنسبه 90%، مفيش حمام عندك هتقول عندي مشكله في الانتاج، يبقى عندك اي مشاكل بامر الله. لو بقى بعد ما عملنا كل الخطوات دي وفي الاخر برضو الحمام ما اشتغلش، لا يا باشا بقى تخلص من الحمام ده وتخلص من النتايه دي، لان كده النتايه دي خلاص كده دي حاله فرديه. فخلاص كده احنا كده عملنا معاها الصح، وعملنا معاها كل حاجه، وجربنا معاها العلاجات، وجربنا معاها روافع المناعه، وجربنا معاها التغذيه، وغيرنا الدنيا. يبقى العيب بقى عيب الحمامه نفسها. او لو انت بقى الحمامه ديت عزيزه عليك او غاليه عليك وعايز تاخد منها بطن او بطنين، هتحبسها بقى وتعالجها فردي كده وتديها كورس، وبرضو يعني نهتم بيها شويه. ومفيش مانع برضو ان الصبر يا جماعه برضو ده رزق، وفي الاول وفي الاخر العمليه كلها رزق. في ناس مش فاهمه اي حاجه في اي حاجه وربنا كرمها وبيطلع عندها احلى حمام، وفي ناس فاهمه وبتقعد تصرف وبتكلف نفسها، بس هو رزق يعني، هو العمليه كلها في الاول وفي الاخر رزق، واحنا بنجتهد. تمام. وبالتوفيق يا رب ليكم، تنسوناش يا جماعه بقى باللايك والاشتراك في القناه، وبالتوفيق لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.